अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू जुमर खुतबा इंशाअल्लाह आज के हमरा पढ़ते सीखबो शॉर्ट तरीके प्रथम खुतबा पहला खुतबा जुमा का हां फैसाईले जुमा के अहले ईमान पेशमार शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम <applause> الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة سيد الأيام ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه وهو الذي فرض صلاة الجمعة بقوله تعالى إذا نودي للصلاة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله والصلاة على محمد سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصدق والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى, ال... وعلى كامل الحياة والإيقان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى غالب كل غالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وأبي عبد الله الحسين. اَبِي مُحَمَّدٍ الْحَسَنِ وَأَبِي عَبْدِ اللَّهِ الْحُسَيْنِ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُمَا وَعَلَى أُمِّهِمَا سَيِّدَةِ النِّسَاءِ فَاطِمَةَ الزَّهْرَاءِ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا وعلى عميه الشريفين المطهرين من الادناس حمزه والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى السته الباقية من العشره المبشره مبشره وسائر الصحابه والتابعين وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة وسائر الصحابة والتابعين. والصحابة وسائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين.

ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما

اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكتك المقربين وَعَلَى عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ عِبَادَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ এখান থেকে শেষ শেষ সকলেই ইমাম সাহেব সুন্দর ভাবে পড়বে আনবেন শুনতেও ভালো লাগবে এবং ভুল হবে না ভুল হলে গুনা হয়ে যাবে তাই জন্য বুঝতে পারা যায় সকলে সুস্থ সঠিক ভাবে পড়ার চেষ্টা করে